بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا متابعي العاب القوى المصريه من ارض استاد الاسكندريه الدولي، ومعنا لقاء مع كابتن وائل التونسي رئيس جهاز العاب القوى بنادي سموحه. خليني اقول نادي سموحه اللي انجازاته لا تعد ولا تحصى في مجال العاب القوى المصريه وايضا الدوليه. كابتن وائل اهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك كابتن اسامه، اهلا بحضرتك. كابتن وائل، انا بحب اهني حضرتك على الارقام والنتائج مبدئيا اللي حققها لاعبي ولاعبات نادي سموحه في جميع البطولات والمراحل العمريه الى وقتنا هذا، الى بطوله الجمهوريه لالعاب القوى ختام منافسات الكاس. الحمد لله رب العالمين، ده نتاج دعم الاتحاد ودعم اداره النادي واولياء الامور واجتهادهم واجتهاد اللاعبين والمدربين. الجهاز الفني والاداري معانا ما شاء الله، الناس كلها يعني فعلا لا تألو جهدا في ان هم يبذلوا اقصى جهدهم عشان الولاد تبقى في احسن صوره. كابتن وائل، كلمنا عن الدور. احنا في دور داخل نادي سموحه وداخل ارقه اسوار نادي سموحه بمجلس الاداره المحترم، ولكن في دور وطني لدعم الرياضه في مصر بصفه عامه. الدور الوطني مهم جدا جدا اللي احنا بنعمله، وايضا دعم القيادات ودعم الدوله المصريه للرياضه بصفه عامه. طبعا مش عايزين نقول ان الرياضه تعبر عن الدوله. يعني كل ما كانت الدوله متقدمه رياضيا، كل ما رأيت الدوله في مصر. يعني انت لما تبص النهارده مين الدول اكثر دول تقدما في العالم، هتلاقي تقول امريكا، الصين هم الاكثر تقدما في الرياضه. فالنهارده الرياضه هي تعبر عن خط سير الدوله. الدوله دي ماشيه كويس ولا لا، رعايه ابطالها ورعايه ابنائها وحتى الوصول بيهم لمنصات التتويج العالميه، هو ده معناه ان الدوله دي بتفكر في ولادها. حقيقه كابتن وائل، ويمكن خلينا نتكلم عن الارقام اللي اتحققت. يعني يمكن بالامس بطلتنا الاسطوره الصغيره الصاعده الواعده اسيل اسامه، يعني نقدر نقول ان نادي سموحه فيه عنده مشروع بطله عالميه. الحمد لله رب العالمين. انت عارف عشان توصل المستوى العالمي لازم عده امور. نمره واحد الانتقاء الجيد، الموهبه تكون موجوده، المدرب الجيد، الاداره الجيده. الموهبه ما شاء الله عليها وهي من صغرها وهي موهبتها واضحه. البنت صاحبه رقم مصر 16 سنه و18 سنه و20، وان شاء الله الدرجه الاولى في المستقبل. يعني الرقم اللي هي سجلته امبارح 55 26 بيحطها في الرانك العالمي من احسن 5 لاعبات تحت 18 سنه. وهي البنت لسه 17 سنه. يعني الرانك ده مواليد 2006، هي 2008، يعني اصغر سنتين كمان. فان شاء الله في غضون شهور بسيطه البنت دي هتكون رانك رقم 1 على مستوى العالم. كابتن وائل التونسي رئيس جهاز العاب القوى بنادي سموحه، شهدنا اليوم اهتمام بالغ ولا محدود من سعاده العميد حاتم فوده رئيس الاتحاد المصري لالعاب القوى، مش بأسيل فقط ولكن بأبطالنا عموما، ولكن تحديدا النهارده في تكريم أسيل. وجه كلمة للسادة الحضور، وجه كلمة لأسيل، وجه كلمة شكر لمجلس إدارة نادي سموحة. اتكلمنا عن رأي حضرتك وشعور حضرتك بالاهتمام البالغ من رئيس الاتحاد المصري لألعاب القوى العميد حاتم فوده بأسيل. العميد حاتم فوده من أول يوم تولى في رئاسة الاتحاد وهو بيشير إلى أن دور الاتحاد هو وجود الأبطال اللي يرفعوا راس مصر عاليا، وتدعيم انتماء الأبطال لبلدهم. والقيم دي احنا يمكن الجيل القديم كله اتربى عليها، كلنا حيينا العالم واحنا صغيرين. الجيل الجديد يمكن ظروفه مختلفة شوية، ولكن أنا شايف أن الاتحاد في طريقه لأنه يدعم انتماء الأولاد لبلدهم ودعم الابطال حتى الوصول بيهم الى منصات التتويج العالميه. كابتن وائل التونسي رئيس جهاز العاب القوى بنادي سموحه، تشرفت بحضرتك وكل التحيه والتقدير، وتحيا مصر. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. تحياتي لحضراتكم.